المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد أول كلمة في كتاب رحمته، والحمد لله الذي جعل الحمد أعظم كلمة تقال عند شكر نعمته، والحمد لله الذي جعل الحمد آخر كلمة تقال عند دخول جنته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته ومن لا غنى له طرفة عين عن رحمته. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أشرف من وطئ الحصى بنعله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، صلى عليه الله ما جن الدجى وما أضاءت فلكا شمس الضحى، وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، ما أجمل أن يجلس العباد في بيت من بيوت الله يتدارسون كلام الله تعالى ويتدبرونه ويتعلمون ما فيه من العلم والعمل، وتلك هي مجالس النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه. والملائكة تحف، والسكينة تنزل، والرحمة تغشى، ويذكر الله تعالى القوم في من عنده إذا اجتمعوا يذكرون الله تعالى ويتدارسون كتابه، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، حتى إذا ما فرغوا وانصرفوا وإذ بالمولى جل وعلا يشهد ملائكته قائلا لهم: أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. وكم نحن بحاجة أن نتلمس ساعات الرحمة والمغفرة، وأن يتلمس العبد المواطن التي تتنزل فيها رحمات الله تعالى على عباده. ولا شك أن بيوت الله تعالى هي أظن الأماكن بهذه الرحمات، أسأل الله جل وعلا أن يتولانا برحمته. أما الحديث عن هذه الآية العظيمة التي سمعنا عنوانها من الإمام جزاه الله خيرا، والتي نشرت في أوراق الإعلان ورسائله: الذين هم في صلاتهم خاشعون. حين أردت أن أتحدث وأن أكتب وأن أجمع، وجدت الأمر ثقيلاً علي جداً، والسبب في ذلك أنني أعلم أنني أتحدث عن الخشوع ولما أملكه، وأعلم أنني سأنقل لكم حال الخاشعين ولست منهم، ولكني حين قلبت الأمر قلت في نفسي: رب حامل فقه وليس بفقيه، وإنما نحن نبلغ كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم، ونتمثل حال أولئك القوم مع هذه العبادة العظيمة، عبادة الخشوع. ولهذا كل ما سأذكره لا يعني بالضرورة أن قائله قد تمثل به، وأسأل الله جل وعلا أن يجعلني خيراً مما تظنون، وأن يغفر لي ما لا تعلمون. الحديث عن الخشوع سأجعله هذه الليلة مجملاً في 5 مسائل. المسألة الأولى: الحديث عن فضيلة هذه العبادة العظيمة التي ذكر الله جل وعلا في هذه الآية الكريمة في مطلع سورة المؤمنون. يقول الله جل وعلا: قد أفلح المؤمنون. وهذا إعلان فلاح لجميع المؤمنين، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم، بأن هؤلاء المؤمنين قد أفلحوا. ولكن متى؟ إنما هو الفلاح في يوم القيامة، ذلك اليوم الذي كل منا لا بد أن يصير إليه، شاء أم أبى، تعجل أو تأخر أو تقدم، فهو لا بد أن يصله. هذا الفلاح قد رتبت له صفات لأولئك المؤمنين المفلحين. كانت أول صفة من صفاتهم أن الله جل وعلا قال عنهم: الذين هم في صلاتهم خاشعون. والمعنى أنهم إذا قاموا في الصلاة أقبلوا على صلاتهم وخفضوا أبصارهم إلى مواضع سجودهم،
وعلموا أن الله تعالى يقبل عليهم فلا يلتفتون يمينا ولا شمالا. وهذه الآية العظيمة جاء لها آيات أخر ذكرت هؤلاء الخاشعين، فمن ذلك قول الله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على صنف واحد استثناه الله تعالى في القرآن فقال: إلا على الخاشعين. فالصلاة ثقيلة وطويلة وشاقة إلا على هؤلاء المستثنون، جعلني الله وإياكم منهم، الخاشعون. والله جل وعلا في القرآن حين تحدث عن أنبيائه صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين قال جل وعلا: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والله جل وعلا أثنى على أهل العلم في القرآن فقال سبحانه: ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. والله جل وعلا حين ذكر القانتين في القرآن قال: وقوموا لله قانتين، والقنوت هو أصل التذلل والخشوع. وأما في سنة النبي صلى الله عليه وسلم فقد جاء الحديث عن الخشوع أيضا حديثا مستفيضا. فمن ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دعائه في ركوعه: اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقلت به قدمي. والحديث أخرجه مسلم. كذلك مما ورد في السنة عن الخشوع أنه سريع فقدانه لا سيما في هذا الزمان. ففي حديث أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أول شيء يرفع من هذه الأمة الخشوع حتى لا ترى فيها خاشعا. ونسأل الله السلامة والعافية من ذلك. والحديث أخرجه الطبراني وحسنه المنذري. وفي حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أول ما تفقدون من دينكم الخشوع، وآخر ما تفقدون من دينكم الصلاة، ورب مصل لا خير فيه، ويوشك أن تدخل المسجد فلا ترى فيه خاشعا. وجاء عن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرجل لينصرف، يعني من صلاته، وما كتب له إلا عشر صلاته، تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها. والحديث أخرجه الترمذي وحسنه الألباني في صحيح الجامع. وجاء في رواية أخرى أن من الناس من تلف صلاته كالخرقة ثم تقذف في وجهه ما قبل الله منها شيء. ومما جاء أيضا عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التأكيد على هذه العبادة العظيمة وأن الصلاة لا تصح إلا بها ما روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: إن الرجل ليشيب رأسه في الإسلام وما قبل الله له صلاة واحدة. قالوا: لم يا أمير المؤمنين؟ قال: لا يتم ركوعها ولا يتم سجودها ولا يتم خشوعها ولا يتم خضوعها. المسألة الثانية في الحديث عن الخشوع: رأيت من المناسب أن نعيش قليلا مع أحوال السلف مع الخشوع،
كيف كان خشوعهم، كيف كانت صلواتهم. فاحضروا معي بقلوبكم وقيسوا ما تسمعونه على أنفسكم، فكلنا ذاك المقصر في هذه العبادة العظيمة. وسلف هذه الأمة رحمهم الله الرعيل الأول كان شأن الخشوع عندهم شأن عظيم، وكانت معانيه في حياتهم ظاهرة وباطنة، حتى تحولت الصلاة إلى سلوك ومعاملة لها شأن ليس كغيرها من سائر العبادات. يقول أبو بكر بن عياش: لو رأيت منصور بن المعتمر وهو من التابعين، وربيع بن أبي راشد، وعاصم بن أبي النجود في الصلاة قد وضعوا لحاهم على صدورهم، عرفت أنهم من أبرار الصلاة. نسأل ونقول: هل أنا وأنتم حين نصف أقدامنا ونرفع أكفنا ونشرع في صلاتنا من يرانا يقول بأننا أبرار الصلاة؟ كل منا أدرى بحاله. يقول ابن رجب رحمه الله في كتابه الخشوع في الصلاة: لو رأيت أحدهم وقد قام إلى صلاته، يتكلم عن سلف هذه الأمة، لو رأيت أحدهم وقد قام إلى صلاته فلما وقف في محرابه واستفتح كلام سيده خطر على قلبه أن ذلك المقام هو المقام الذي يقوم الناس فيه لرب العالمين، فانخلع قلبه وذهل عقله. ويقول مجاهد رحمه الله في كتاب تعظيم قدر الصلاة، يقول: ولا زال الحديث عن السلف: كان إذا قام أحدهم يصلي يهاب الرحمن أن يشد بصره إلى شيء أو يلتفت أو يقلب الحصى أو يعبث بشيء أو يحدث نفسه من شأن الدنيا إلا ناسيا ما دام في صلاته. يهاب أن يفعل شيئا من ذلك وهو واقف بين يدي الرحمن جل جلاله. هذا ما نقله العلماء عن السلف، ولكن ما هي أحوالهم الآن؟ نريد أن نقف معهم كيف يصلون، كيف يخشعون في صلاتهم. اسمع، ونبدأ بنبينا صلى الله عليه وسلم. أخرج أبو داود عن عبد الله بن الشخير قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من شدة البكاء. وأما أبو بكر رضي الله عنه فكان يبكي في الصلاة حتى لا يسمع الناس قراءته. ولما مرض النبي صلى الله عليه وسلم مرضه الذي مات فيه قال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة رضي الله عنها: إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ القرآن لا يملك دمعه. وأما ابن الزبير رضي الله عنه وأرضاه فكان إذا قام في الصلاة فكأنه عود من الخشوع، وكان يسجد فتنزل العصافير على ظهره لا تحسبه إلا جذعا أو حائطا أو خشبة منصوبة لا تتحرك. ويقول أبو عبد الرحمن الأسدي رحمه الله: قلت لسعيد بن عبد العزيز: يا أبا محمد، ما هذا البكاء الذي يعرض لك في صلاتك؟ فقال رحمه الله: يا ابن أخي، وما سؤالك عن ذلك؟ ونحن نقول: لماذا نسأل عن ذلك؟ فقال رحمه الله: يا عم، لعل الله أن ينفعني. ونحن نقول: لعل الله أن ينفعنا بما سيقوله سعيد ابن عبد العزيز. فقال سعيد: ما قمت في صلاتي إلا مثلت لي جهنم. ولهذا كان يخشع في صلاته
خشوعا عظيما. وقالوا مرة لعامر بن عبد القيس: أتحدث نفسك في الصلاة؟ فقال رحمه الله: أو شيء أحب إلي من الصلاة أحدث به نفسي؟ فقالوا: إنا لنحدث أنفسنا في الصلاة، ونحن أيضا كذلك نحدث أنفسنا في الصلاة. فقال رحمه الله: أبالجنة والحور ونحو ذلك؟ يعني حديثكم في أنفسكم بالجنة والحور والنعيم المقيم عند المولى جل وعلا في الآخرة؟ فقالوا: لا، ولكن بأهلينا وأموالنا. فقال رحمه الله: لأن تختلف الأسنة في، يعني أن يطعن بالرماح، أحب إلي من أن أحدث نفسي في الصلاة بأمور الدنيا. فنستغفر الله حالنا مع صلاتنا ونحن نتحدث فيها بأهلنا وأموالنا. وأما سعد بن معاذ هذا الصحابي الجليل الذي اهتز لموته عرش الرحمن، يقول في 3 خصال: لو كنت في سائر أحوالي لكنت أنا، يعني أنه لو كان في أي حال من أحوال الحياة في هذه الأمور ال3 يكون فيها على أكمل حال. إذا كنت في الصلاة لا أحدث نفسي بغير ما أنا فيه، وإذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا لا يقع في قلبي ريب أنه الحق، وإذا كنت في جنازة لم أحدث نفسي بغير ما تقول. 3 أمور كلنا نعيشها: نقوم في الصلاة ونسمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم ونسير مع الجنائز، فهل نحن نعطي لكل حالة ما تستحقه من التعظيم والإجلال والتوقير، أم أن الأمور قد دخل بعضها على بعض في حياتنا؟ وكان علي بن الحسين زين العابدين إذا فرغ من وضوئه للصلاة وصار بين وضوئه وصلاته أخذته رعدة ونفضة، فقيل له في ذلك: لماذا هذه الرعدة؟ لماذا تشعر بهذا الانتفاض؟ فيقول رحمه الله: ويحكم، أتدرون إلى من أقوم ومن أريد أن أناجي؟ هو يعظم الله جل وعلا تعظيما يمتلئ له قلبه رهبة ومخافة، فإذا قام بين يديه يشعر بهذه الرعدة وبهذا الخوف، لأن القيام بين ملك الملوك وجبار السماوات والأرض. وأما عروة بن الزبير فأصابته الأكلة في رجله، فأجمع الأطباء على قطعها حتى لا ينتشر المرض في بقية جسده، فقالوا له: ألا نسقيك مرقدا حتى يذهب عقلك منه فلا تحس بألم البتر أو النشر؟ فقال رحمه الله: لا والله، ولكن في حالة سيذكرها الآن هي الحالة التي إذا كان فيها لا يشعر بشيء مما يكون حوله حتى ولو كان في بدنه. قال: ولكن إذا كنتم لا بد فاعلين فاقطعوها وأنا في الصلاة، فإني لا أحس بذلك ولا أشعر به. فقام الأطباء بقطع رجله وهو يصلي، فما تضور ولا صاح ولا اختلج ولا توجع. يقول القاسم بن محمد رضي الله عنه: غدوت يوما
وكنت بدأت بعائشة يعني أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها لأسلم عليها، فإذا هي تصلي الضحى وتقرأ قول الله تعالى: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم، وتبكي وتدعو وتردد هذه الآية في صلاة الضحى، تقرأ من سورة الطور وتردد هذه الآية: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم، ترددها وتبكي. يقول القاسم بن محمد: فقمت حتى مللت وهي كما هي، فلما رأيت ذلك ذهبت إلى السوق فقلت أفرغ من حاجتي ثم أرجع، ففرغت من حاجتي ثم رجعت إليها فرأيتها تردد وتبكي وتدعو وتقول: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. وليت شعري الآن، هل نحن نصلي صلاة الضحى ونحافظ عليها كل يوم؟ لن نتحدث عن طول الصلاة، ولن نتحدث عن طول القيام، ولن نتحدث عن كثرة قراءة القرآن، بل نتحدث عن صلاة ركعتين هي صلاة الأوابين كما سماها النبي صلى الله عليه وسلم. فهل نحن نحرص عليها ونحافظ عليها؟ ركعتان يصليها العبد من نافلة الصلاة لربما كانت نجاته بها عند الله يوم القيامة. وكان حبيب بن أبي ثابت رحمه الله عندما يسجد يقول عنه أبو بكر بن عياش رحمه الله: فلو رأيته يعني وهو ساجد قلت ميت، يعني من طول السجود. وروي عن الثوري سفيان رحمه الله أنه دخل الحرم عندما صلى المغرب سجد سجدة فما زال يناجي ربه فلم يرفع رأسه حتى نودي لصلاة العشاء. وكان أبو عبد الله البناجي رحمه الله يصلي بالناس صلاة جهرية، فصاح الناس بالنفير فلم يخفف الصلاة، فلما فرغوا من الصلاة قالوا: هل أنت جاسوس؟ فقال: ولما؟ قالوا: صاح الناس بالنفير وأنت لم تخفف. فقال رحمه الله: ما حسبت أن أحدا يكون في الصلاة فيقع في سمعه غير ما يخاطب به الله جل وعلا. يقول: ما كان يظن أن ثمة أحد يصلي ويسمع غير ما يناجي به ربه جل وعلا. فليتك أيها الرجل الصالح كنت معنا في هذا الزمان لترى وتسمع حين نصلي، هل نحن نسمع ما نقول في صلاتنا فقط، أم أننا نسمع حتى لو وقعت إبرة في المسجد لم يغب عنا صوت وقعها؟ وكان الإمام البخاري رحمه الله يصلي ذات ليلة فلسعه زنبور 17 مرة وهو في الصلاة، فلم يتحرك ولم يتأوه. فلما قضى الصلاة قال رحمه الله: انظروا كم آذاني. وأما مسلم ابن يسار رحمه الله فما روي عنه قط أنه تلفت في صلاته، حتى قال عنه ميمون بن حيان رحمه الله: لقد انهدمت ذات مرة ناحية من المسجد ففزع أهل السوق، انهدم المسجد
ففزع إليه أهل السوق، وإنه في المسجد، يعني مسلم، في صلاته ما التفت. وكان إذا دخل منزله سكت أهل بيته، فإذا قام يصلي تكلموا وضحكوا، لأنهم يعلمون أن قلبه مشغول عنهم. وكان يقول دائما: إلهي متى ألقاك وأنت راض عني. وسئل خلف بن أيوب رحمه الله: ألا يؤذيك الذباب في صلاتك فتطردها؟ فقال رحمه الله: أريد أن أعود نفسي ألا يفسد عليها شيء في صلاتي. قالوا: فكيف تصبر؟ فقال لهم: لقد بلغني أن الفساق يصبرون تحت أسواط السلطان، المجرمون يصبرون تحت الجلد الذي يجدونه من السلاطين عندما يحكم عليهم بحد أو نحوه، حتى يقال عنهم فلان صبور، وكانوا يفتخرون بذلك. وأنا قائم بين يدي ربي أفأتحرك لذبابة ولا أصبر؟ فرحمك الله يا ابن أيوب، ليتك ترى حالنا حين نقوم في الصلاة، كم نتحرك وكم نغير أحوالنا، وكم يجد أحدنا في صلاته من الانشغال سواء من نفسه أو ممن يكون حوله. ونسأل الله أن يغفر لنا خطأنا وتقصيرنا في صلواتنا. المسألة الثالثة: ما هو الخشوع؟ هذا الخشوع الذي سمعنا أحوال السلف فيه، وسمعنا حال النبي صلى الله عليه وسلم فيه. ما هو هذا الخشوع؟ الخشوع عند أهل اللغة هو الخضوع والسكون. قال الله جل وعلا: وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. ومعنى همسا ومعنى خشعت أي سكنت في ذلك اليوم، فلا يسمع أحد إلا الهمس. ولما؟ لأن العباد قد قاموا بين يدي الله جل جلاله. قال الله جل وعلا في آية أخرى: ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة أي منخفضة ساكنة. وهذا هو حال الأرض، أن تكون منخفضة ساكنة. والعبد المؤمن إذا قام في صلاته ينبغي له أن يخفض لربه وأن يكون متذللا ساكنا. وأما الخشوع في اصطلاح العلماء فهو قيام القلب، والحظ هذا المعنى العظيم: قيام القلب وليس قيام البدن، قيام القلب بين يدي الرب بالخضوع والذل. هذا هو الخشوع، أن يقوم القلب بين يدي الله جل وعلا خاضعا ذليلا. يقول ابن رجب رحمه الله: أصل الخشوع في القلب، وهو لين القلب ورقته وسكونه وخضوعه وانكساره وحرقته. فإذا خشع القلب تبعه خشوع جميع الجوارح والأعضاء لأنها تابعة له. وهذا يقودني إلى المسألة الرابعة، وهي: أين محل الخشوع؟ الخشوع محله القلب، ولسانه الذي يعبر عنه هي الجوارح. ولهذا كان عمر رضي الله عنه إذا رأى أحدا يطأطئ عنقه في الصلاة يضربه بالدرة ثم يقول له: ويحك، إنما الخشوع في القلب. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله: كان يكره، يعني عند السلف رحمهم الله، أن يرى الرجل أو أن يري الرجل
من الخشوع أكثر مما في قلبه. لماذا؟ لأن الخشوع ثمرة لصلاح القلب واستقامة الجوارح، ولا يحصل ذلك إلا بمعرفة الله جل وعلا حق المعرفة، والإيمان به وبملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، ومعرفة أمره والعمل به، ومعرفة نهيه واجتنابه، والإيمان برسول الله صلى الله عليه وسلم واتباعه، مع اقتران ذلك كله بالإخلاص. فإذا تحقق كل ذلك كان قلب العبد خاشعا. ولهذا لما تحدث الإمام المحاسبي عليه رحمة الله عن معنى الإخلاص قال: الإخلاص هو إخراج الخلق عن معاملة الرب جل وعلا، والخشوع أعظم معاملة نعامل فيها الرب جل وعلا. المسألة الخامسة، وهي بيت القصيد في هذه المحاضرة، نريد أن نقف مع بعض الأسباب التي تعيننا على الخشوع في صلواتنا، علنا أن نستدرك شيئا مما مضى، فالأعمار قصيرة ولا يدري أحدنا أيعيش إلى الغد أم تكون هذه هي ليلته. أول سبب من الأسباب المعينة على الخشوع في الصلاة الاستعداد للصلاة والتهيؤ لها. ونحن عندما نذكر الاستعداد للصلاة والتهيؤ لها فنحن نعني أمورا لا بد من العناية بها. أول أمر من هذه الأمور هو الترديد مع المؤذن. فإذا سمعت الأذان وقل أن يمضي علينا وقت من أوقات الصلاة لا نسمع فيه الأذان، فاقطع اتصالك بالدنيا وردد مع المؤذن، فإن هذا يجعل قلبك ينقاد إلى المسجد. فإذا قمت بين يدي الله تعالى وجدت أثر هذا الترديد مع المؤذن وأنت في الصلاة. الأمر الآخر في الاستعداد للصلاة الاتيان بالدعاء المشروع بعد الأذان، فتصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم تترضى عنه كما هو معلوم، ثم تأتي بعد ذلك فتحسن وضوءك. وإحسان الوضوء وإسباغه من القربات العظيمة التي أخبرنا عنها النبي صلى الله عليه وسلم. جاء في مسند الإمام أحمد من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: احتبس عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداه، يعني يوما من الأيام في صلاة الفجر، حتى كدنا نتراءى قرن الشمس، ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم سريعا وثوب بالصلاة، يعني أمر بإقامة الصلاة، وصلى وتجوز في صلاته، يعني خففها، ثم أقبل علينا فقال: كما أنتم على مصافكم، يعني كل يبقى في صفه الذي صلى فيه. وهذه اللفظة فيها إشارة إلى أن المصلين خلف النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر كانوا صفوفا كثيرة، فلم يشأ أن يتقدموا من مصافهم حتى لا يزاحم بعضهم بعضا. وليت شعري كم هي صفوفنا نحن الآن عندما نصلي صلاة الفجر. قال: كما أنتم على مصافكم إني سأحدثكم عما حبسني عنكم الغداء، سأخبركم ما الذي أخرني عنكم حتى كادت الشمس أن تشرق. ثم قال عليه الصلاة والسلام: إني قمت من الليل. قام يصلي في الليل صلى الله عليه وسلم، وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. ونحن في هذه الليالي الطويلة
ليالي الشتاء كم نصلي فيها في الليل؟ كل منا أدرى بحاله. يقول عليه الصلاة والسلام: إني قمت من الليل فصليت ما قدر لي فنعست في صلاتي حتى استثقلت. أصبحت الصلاة ثقيلة على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في صلاة الليل. قال عليه الصلاة والسلام: فإذا أنا بربي عز وجل في أحسن صورة. فقال: يا محمد، فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قال: يا محمد، فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قال: قلت: لا أدري يا رب. فقال: يا محمد، فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قلت: لا أدري يا رب. فقال: يا محمد، فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قلت: لا أدري يا رب. قال: فرأيته وضع كفه بين كتفي حتى وجدت برد أنامله في صدري وتجلى لي كل شيء وعرفت. فقلت: في الكفارات والدرجات. فقال الله: يا محمد، وما الكفارات؟ فقال: نقل الأقدام إلى الجمعات، وجلوس في المساجد عقب الصلوات، وإسباغ الوضوء عند الكريهات. ونحن في أيام الشتاء يكون إسباغ الوضوء كريها على المرء، ومع ذلك فإذا أسبغ وضوءه مع شدة البرد أو شدة الحر فإن هذا من الكفارات التي تكفر الذنوب والخطايا. قال: وما الدرجات؟ قال: لين الكلام، وإطعام الطعام، وإفشاء السلام، وصلاة بالليل والناس نيام. قال: يا محمد، سل، اسأل. فقال: اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربني إلى حبك. ثم قال عليه الصلاة والسلام: إنها حق فتعلموها وادرسوها. الأمر الثالث من الأمور التي تعين على التهيؤ للصلاة الإتيان بالذكر بعد الوضوء، وهو أن يقول العبد إذا فرغ من وضوئه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أبواب الجنة 8 تفتح، يدخل من أيها شاء. الأمر الرابع الذي يعين على الاستعداد للصلاة الإتيان إليها بين الأذان والإقامة والجلوس للدعاء. فهذه الأوقات أوقات فاضلة تقضى فيها الحاجات وتستجاب فيها الدعوات، فجدير بالمؤمن أن يعتني أن يأتي إلى بيت الله قبل أن تقام الصلاة على الأقل، حتى يحضر قلبه في صلاته ويخشع في صلاته وتسكن جوارحه في صلاته. كل هذه الأمور مما يعين على السبب الأول من أسباب الخشوع، وهو الاستعداد والتهيؤ للصلاة. الأمر الثاني أو السبب الثاني من الأسباب المعينة على الخشوع في الصلاة الطمأنينة عند أداء الصلاة. فإذا قام العبد يصلي ورفع يديه ليكبر فلا يعجل في رفع اليدين ولا يعجل في خفضهما، ولكن يطمئن عند الرفع
ويطمئن عند الخفض، فإذا ما قام بين يدي الله سكنت جوارحه، فاطمأن لقراءته، واطمأن لركوعه، واطمأن لقيامه، واطمأن لسجوده، واطمأن لجلوسه، فإذا خرج من الصلاة خرج وقلبه مشتاق إلى البقاء في الصلاة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يطمئن حتى يرجع كل عظم إلى موضعه. نحن نعلم أن أفعال الصلاة فيها تحريك للبدن، فالنبي عليه الصلاة والسلام لا ينتقل من فعل إلى فعل حتى يرجع كل عضو من أعضائه إلى استكنانه ثم ينتقل إلى الفعل الآخر. هذه هي الطمأنينة في الصلاة، ونحن قد درسناها منذ المراحل الابتدائية في أركان الصلاة، وهي الطمأنينة في جميع الأركان. فهل نحن فعلا نطمئن في جميع الأركان؟ بحاجة أن نراجع كثيرا من أحوالنا مع الصلاة. السبب الثالث الذي يعين على الخشوع في الصلاة أن يذكر العبد إذا قام بين يدي الله في صلاته قيامه بين يدي الله في يوم القيامة. النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أن الذين يقومون بين يدي الله يوم القيامة يكونون على 4 أقسام. قسم يدخلون النار مباشرة ولا يستحقون من شدة ما معهم من الخطايا أن يقفوا للحساب، وهم الكفار، أجارنا الله وإياكم من الكفر وأهله. والقسم الثاني هم قسم يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب، وهؤلاء 70,000 كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. وجاء في رواية أخرى عند أبي داود أن مع كل واحد من هؤلاء 70,000 70,000 يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب تكريمة لهذه الأمة، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. أما القسم الثالث فهم الجهنميون، وهؤلاء هم أهل التوحيد الذين يدخلون النار فيمكثون فيها ما شاء الله أن يمكثوا، ثم يخرجون بعد ذلك فيغمسون في نهر الحياة فينبتون منه، ثم يدخلون الجنة يعرفهم أهل الجنة بوجوههم، وهؤلاء هم الجهنميون كما سماهم النبي صلى الله عليه وسلم. أما القسم الرابع فهم صنف يأتي أحدهم يوم القيامة فيسدل المولى جل وعلا عليه كنفه ثم يقرره بذنوبه ويقول: يا عبدي فعلت كذا وكذا يوم كذا وكذا، حتى يظن العبد بأنه قد هلك، فيقول الله يا رب، فيقول العبد: يا ربي ألم تغفرها لي؟ فيقول الله: أنا سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم، ثم يدخله الجنة. فالعبد إذا قام في الصلاة فليذكر هذه المواقف، اذكر قيامك بين يدي الله، تذكر أن الله جل وعلا تلقاء وجهك في الصلاة، فإذا انصرفت عن الله انصرف الله تعالى عنك. تذكر مثل هذه المنازل يحمل القلب على الخشوع. ولهذا كان أبو عبيدة اليحسبي عليه رحمة الله إمام في البصرة، أما الناس 60 عاما ما سجد مرة واحدة سجود السهو. قالوا: كيف حصل هذا؟ كيف يا أبا عبيد 60 عاما ما تسهو في الصلاة؟ فقال رحمه الله: لأنني لم آتي يوما إلى الصلاة وفي قلبي شيء غير الله جل وعلا، ما يأتي معه شيء غير الله، كيف يسهو في الصلاة؟ كيف يتشاغل عن الصلاة؟ ولهذا كان بعض السلف إذا جلس في التشهد الأخير بكى. قالوا: ما يبكيك؟ قال: إنما أبكي حزنا على فراق الصلاة. الأمر الرابع أو السبب الرابع
من الأسباب التي تعين على الخشوع في الصلاة تدبر الآيات المقروءة في الصلاة والعيش معها. نحن نتشاغل في الصلاة فلا نسمع كلام الله ولا نتدبره. ولك أن تسأل المصلين في الجامع الواحد ماذا قرأ الإمام في الصلاة، لن تسمع جوابا واحدا مشتركا عند الجميع. لما؟ لأننا لا نسمع القرآن، لا نتدبر كلام الله جل وعلا، ولو تدبرناه وعقلناه لتصدعت القلوب. أليس الله يقول لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله؟ ويحصل التدبر للقرآن عندما يفقه المصلي المعاني. افهم معاني كلام الله. لا يليق بالمؤمن وهو يعلم أن كلام الله جل وعلا قد نزل منذ 1400 سنة، ثم لا يعرف بعد ذلك معاني كلمات المفصل على الأقل، فيسمع خلف الإمام المعوذتين ولا يفهم بعض المعاني التي ترد في كلام الله جل وعلا. ولهذا مهم على الأقل أن يقرأ الإنسان معاني الغريب في أجزاء المفصل، ومن أحسن ما كتب فيها كتاب ابن قتيبة رحمه الله غريب القرآن، ذكر المعاني الغريبة التي جاءت في كلام الله جل وعلا. وهذا مهم للمصلي، فإذا ما قام إلى الصلاة شعر بأنه يصلي صلاة خاشعة، لأنه يسمع ويتدبر كلام الله جل وعلا. عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوم من الأيام كان يقرأ ختام سورة الإسراء، فقرأ قول الله تعالى: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. ثم سجد رضي الله عنه، ثم رفع من سجوده، ثم قال: هذا السجود، ولكن أين البكاء؟ هذا من يقوله؟ يقول عمر بن الخطاب الذي في وجهه خطان أسودان من كثرة البكاء من خشية الله. فماذا نقول نحن ونحن نقرأ كلام الله ونتتبع الأئمة أصحاب الأصوات الحسنة في رمضان وفي غير رمضان حتى نسمع القرآن؟ هل تخشع جوارحنا وترق قلوبنا وتدمع أعيننا؟ نحتاج أن نراجع هذا في أنفسنا. قال الله جل وعلا: والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. السبب الخامس من الأسباب التي تعين على الخشوع في الصلاة تحسين الصوت بقراءة القرآن. النبي عليه الصلاة والسلام خرج يوما فمر على أبي موسى الأشعري، ولم يكن أبو موسى يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مر به، فسمعه يقرأ القرآن، فاستمع النبي صلى الله عليه وسلم حتى رق قلبه ودمعت عينه، ثم مضى. فلما لقي أبا موسى قال: يا أبا موسى، لو رأيتني البارحة وأنا أستمع قراءتك لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. قال: يا رسول الله، أو كنت تستمع إلي؟ قال: نعم. قال: لو علمت لحبرته لك تحبيرا. يعني هذا الذي سمعته يا نبي الله ليس إلا قراءة عادية، هناك ما هو أجمل أسمعه لك. وناس يعيشون مع القرآن، بل أعظم من ذلك أبي بن كعب، هذا الصحابي الجليل، يأتيه النبي صلى الله عليه وسلم ويقول له: يا أبي، إن الله قد أمرني أن أقرأ عليك سورة البينة. النبي صلى الله عليه وسلم
يقرأ سورة البينة على أبي بن كعب، فيقول أبي: وسماني الله لك، الله سماني باسمي. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: نعم. فيبكي أبي رضي الله عنه، وحق له أن يبكي. الله جل وعلا يسمي أبيا ويأمر رسوله صلى الله عليه وسلم أن يقرأ عليه سورة البينة. وأسيد بن حضير ليلة من الليالي يجلس يقرأ القرآن، وبجواره ولده يحيى نائم، طفل صغير. فلما قرأ جمل صوته بقراءته وترنم بكلام الله، وإذ بابنه يحيى يتحرك، وإذ بالفرس المعقولة تتحرك، حتى كادت الفرس أن تطأ على ولده يحيى، فسكت. فلما سكت سكنت، فرجع للقراءة مرة أخرى، فهاجت الفرس حتى كادت أن تطأ ولده يحيى، فسكت. ثم رجع للقراءة مرة ثالثة، فهاجت الفرس. قال أسيد: فخشيت على يحيى، فحمل ابنه ثم مضى. قال: فرفعت بصري إلى السماء، فرأيت أمثال السرج تصعد إلى السماء، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم وقلت: يا نبي الله، كان من شأني كذا وكذا. فقال: اقرأ يا ابن حضير، اقرأ يا ابن حضير، تلك الملائكة نزلت تستمع القرآن، ولو قرأت حتى طلع الفجر لرآها الناس في الطرقات ما تتوارى منهم. ملائكة الرحمن تنزل تسمع كلام الله جل وعلا، ونحن نصلي ثم تنصم أسماعنا أن نسمع ونفقه كلام الله جل وعلا. هذا والله من الخذلان. السبب السادس من الأسباب المعينة على الخشوع في الصلاة أن يعلم العبد أن الله تعالى يجيبه في صلاته. عندما يصلي العبد ليعلم يقينا أن الله تعالى يجيبه في صلاته. فجاء في حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، ولعبدي ما سأل. فإذا قال العبد: الحمد لله رب العالمين، قال الله: حمدني عبدي. فإذا قال العبد: الرحمن الرحيم، قال الله: أثنى علي عبدي. فإذا قال العبد: مالك يوم الدين، قال الله: مجدني عبدي. فإذا قال العبد: إياك نعبد وإياك نستعين، قال الله: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. فإذا قال العبد: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال الله: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. أخرجه الإمام مسلم. من هو هذا العبد؟ أن يقول جملة من كلام الله فيرد الله تعالى عليه وهو في صلاته. الأمر السابع من الأمور ومن الأسباب التي تعين على الخشوع في الصلاة أن يحرص المصلي على أن ينوع في سور القرآن، وأن لا يقتصر على سور معينة فقط، لأن كلام الله جل وعلا كله خير وكله نفع، وكلما نوع العبد في صلاته في كلام الله جل وعلا كلما انشرح لذلك قلبه. فأنت لا تدري ما هي الآية التي إذا سمعتها ووعيتها كتب الله لك بها نجاة الدنيا والآخرة. لهذا يحرص العبد على أن ينوع القراءة. من الناس من صلاته في السنة القبلية أو البعدية قاصرة على الثلاثة سور الأخيرة، وإن كان هذا لا حرج فيه، ولكن إذا نوع العبد شعر بلذة الصلاة، وشعر بأن هذه الصلاة لها معنى في نفسه، فهو في كل مرة يقتطف من أزهار القرآن، تارة من قصار السور
وتارة من أواسطها وتارة من طوالها، فيعيش مع القرآن كله في سائر أحواله. وهذا مما يجعل العبد يقف على مضامين القرآن. القرآن مليء بالأسرار ومليء بالحكم، وبعض المواضع قد يمر عليها الإنسان ولا يفطن لها، فإذا مر عليها في مرة أخرى في وقت آخر وإذ بقلبه ينفتح إلى معنى من المعاني ويهتدي إلى دلالة من الدلالات ما اهتدى إليها عندما كان مقتصرا على سورة معينة. وهذا مما يعين العبد على الخشوع في الصلاة. الأمر الثامن الذي يعيننا على الخشوع في الصلاة، وهو السبب غاية في الأهمية مع يسره، أن يجعل العبد لسانه ذاكرا لله في كل حال. نحن نبخل على أنفسنا دائما بذكر الله جل وعلا. كم يمكث أحدنا في سيارته، وكم يمكث في قضاء حاجة له بمفرده، فبدلا من أن نتشاغل بهذه الأجهزة وغيرها فلنشغل أنفسنا بذكر الله جل وعلا. موسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام قال: يا ربي علمني كلاما أذكرك به. فقال: يا موسى قل لا إله إلا الله. وقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن من قالها 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، كان له عتق رقاب، وكان له حسنات، وكان له فضائل، وكان له مزايا أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك نحن نفرط حتى في هذا الذكر. والله يقول له موسى: علمني كلاما أذكرك به، فيقول: قل لا إله إلا الله. فيقول موسى: يا ربي كل عبادك يقولون ذلك. فيقول الله: يا موسى لو أن السماوات والأرض وضعن في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله. وجرب أنت عندما تقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، جرب قلها مرة ومرتين ستشعر بأنها ثقيلة. قلها 3 و4 و5 و10 و20 ستشعر بأنك أصبحت تعيش مع لذة هذه الكلمة. قل عندما تذكر الله: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ردد، اجعل هذا حاضرا على لسانك. قل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لماذا نبخل على أنفسنا بهذا؟ لن يأتي أحد يوم القيامة بحسنات مثل حسنات هذا الذي يذكر الله إلا رجلا قال مثل ما قال أو زاد عليه. هكذا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. إذن نحن بحاجة نفطن لهذا الأمر. عندما يكون العبد ذاكرا لله ينصرف عنه الشيطان، فإذا سمع المؤذن أقبل إلى الصلاة، فإذا قام في صلاة حضر قلبه، لأن قلبه يعيش مع ربه داخل الصلاة وخارجها. وهذا من الأسباب المعينة على الخشوع بإذن الله تعالى. الأمر التاسع من الأسباب المعينة على الخشوع كثرة المطالعة في أحوال السلف مع الخشوع، وقد ذكرت لكم جملة من ذلك وأزيد عليه. كان علي بن أبي طالب رضي الله عنه إذا حضرت الصلاة يتزلزل ويتلون وجهه، فقيل له: ما لك علي بن أبي طالب؟ فيقول: جاء والله وقت أمانة عرضها الله على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملتها. شوف كيف يعيش مع القرآن. كم نحن نقرأ قول الله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. من هو الإنسان؟ أنا وأنت حملنا هذه الأمانة. هل نحن نشعر بثقل هذا الحبل؟ فإذا قمنا بين يدي الله استشعرنا كما كان يستشعره علي بن أبي طالب. وكان سعيد التنوخي رحمه الله إذا صلى تتساقط الدموع من خديه على لحيته وهو في صلاته،
وكان ينقل عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن أحدهم كان يقوم في صلاته فيبلل لحيته من كثرة دموعه ما يشعر به الذي عن جواره. أي صلاة يصلون هؤلاء؟ أي إخلاص يعيشون هؤلاء؟ أي قلوب تحضر عند هؤلاء؟ كم نحن بحاجة أن نعيش هذه المواطن. نحن في الصلاة نحن نشعر بالخشوع أحيانا في رمضان، لماذا لا نجعل حياتنا كلها رمضان؟ فإذا قمت تصلي أي صلاة، الصلاة المفروضة أولى وأحرى بخشوعك من صلاة التراويح وصلاة قيام الليل، هي أولى بهذا. الأمر العاشر الذي يعين على الخشوع في الصلاة معرفة مزايا الخشوع في الصلاة ومراجعتها وتعاهدها. من أعظم هذه المزايا ما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح، يقول: ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم تؤت كبيرة، وذلك الدهر كله. تذكر هذا الفضل. ما من مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن الوضوء والخشوع والركوع، يعني الطمأنينة عندما يركع وعندما يسجد، إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم تؤت كبيرة، وذلك الدهر كله. قل لي بربك كم على أعتاقنا من الذنوب؟ كم معنا من الذنوب؟ كم نحمل من الأوزار؟ ألا نريد أن نخفف؟ من أسباب التخفيف الخشوع في هذه الصلاة. ولذلك إذا شعر العبد أنه في صلاته قد انصرف قلبه عن الصلاة وتشتت عليه عقله، فليذكر أن هذه الصلاة تغفر ذنوبها التي أسلفها. فإذا ما ذكر ذلك لربما كان هذا حاملا وداعيا على أن يحضر قلبه في صلاته. ولهذا نحن لسنا كالسلف في أعمالنا. السلف كان عندهم دقة في العمل، يعرف ماذا يعمل، يعرف ماذا يقول، حتى كان يقول أحدهم: والله ما تكلمت بكلمة منذ 40 عاما إلا وأعددت لها جوابا بين يدي الله يوم القيامة. طيب ونحن كم من جواب أعددنا لما نقول ونعمل يوم القيامة؟ الله أعلم بأحوالنا، وأنا لا أقنط من رحمة الله، فرحمة الله وسعت كل شيء، ولكن يجب أن العبد يكون عنده عمل ويحرص على الاستكثار من هذا العمل حتى يبلغ تلك المنزلة. فنحن نحتاج أن نجد خشوعنا في صلاتنا، وأن نجد مسكنتنا في صلاتنا، وأن نجد ذلنا في صلاتنا، وأن نجد خضوعنا في صلاتنا. الأمر 11 من الأسباب التي تعين على الخشوع في الصلاة أن يقف المصلون في صلاتهم متراصين فيسدون الخلل فلا يتخلله الشيطان. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول لأصحابه إذا قاموا في الصلاة: صفوا كما تصف الملائكة عند ربها. قالوا: وكيف تصف الملائكة عند ربها؟ قال: يتمون الصف الأول فالأول ويتراصون في الصف. انظر إلى صفوفنا في الصلاة، هل نحن نتراص في الصلاة؟ أليس كل منا يتحرج من أن يغلق الفروجات؟ أنا لا أقول المناكب، ما وصلنا إلى هذا بعد، لأن الصحابة كان أحدهم يلصق منكبه مع الذي بجواره. أنا أقول نغلق الفرج التي يتخللها الشيطان دون أن يؤذي بعضنا بعضا، دون أن يزعج بعضنا بعضا، نغلق الفرج حتى نصلي صلاة خاشعة. كم منا من يتمنى أن يدخل في الصلاة ويخرج ب27 درجة؟ كلنا نريد هذا، لكن نأتي بالأسباب. الإمام عندما يقول استووا اعتدلوا تراصوا، إنما يريد منا أن نصطف للصلاة حتى نخشع وحتى لا تلتبس عليه صلاته، لأن الشيطان يلبس على الناس صلواتهم. يجب أن نفطن لهذا كله. كذا كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يفعلون.
ولهذا تراهم وكأن على رؤوسهم الطير إذا صلوا خلف النبي عليه الصلاة والسلام. الأمر 12 والأخير من الأسباب المعينة على الخشوع في الصلاة أن تسأل الله في دعائك أن يرزقك الخشوع في صلاتك، وأن تستعيذ بالله في دعائك من القلب الذي لا يخشع. ولا نغفل مسألة الله جل وعلا في سائر أحوالنا. كم من أعمال وأقوال قد خططنا لها التخطيط ووضعنا لها الأطر ورسمنا لها الطرق، ولكننا غفلنا أننا مهما فعلنا فلا سبيل إلى توفيق ما لم نسأل الله تعالى العون. ولهذا حتى العبادة لا يوفق لها إلا من وفقه الله. فادعوا الله جل وعلا أن يرزقك الخشوع في صلاتك، وأن يرزقك القلب الخاشع، لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يستعيذ ويقول: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع. والحديث أخرجه أبو داود. كم نحن بحاجة أن نتذكر هذا. السلف رحمهم الله كان الدعاء يحضر معهم في أقل الأحوال. يجلس أحدهم على طعامه فإذا لم يجد فيه ملحا قال: اللهم إني أسألك الملح في طعامي. يخرج أحدهم فينقطع شسع نعله فيقول: اللهم أصلح لي شسع نعلي. هم يعيشون مع الله، نحن نحتاج أن نعيش مع الله، ونحتاج أن نعلم هذا لأهلينا وأبنائنا في بيوتنا أن يعيشوا مع ربهم. فنسأل الله تعالى العون في كل حال. ثم نأتي إلى هذه العبادة العظيمة وهي عبادة الخشوع، وهذا ختام القول، ونذكر أنها عبادة قلبية، وعبادات القلوب أعظم أجرا عند الله من عبادات الجوارح، لأنه لا أحد يعلم عن صدقك فيها إلا الحي القيوم. فأخلص لله جل وعلا في عبادتك، وأخشع قلبك، فإن لم تستطع أن تخشع فتخشع، فسبيل الخشوع التخشع حتى تصل إلى الخشوع، فتصلي صلاة تدخل فيها ولا تريد أن تخرج منها. كان حاتم بن الأصم رحمه الله يصلي صلاة عجيبة، فقيل له: يا حاتم كيف تصلي؟ فقال: أتوضأ فأسبغ الوضوء، ثم آتي إلى الصلاة بسكينة ووقار، فأكبر تكبيرا بتحقيق، وأقرأ قراءة بترتيل، وأركع ركوعا بتخشع، وأسجد سجودا بتذلل، وأتمثل الجنة عن يميني والنار عن يساري والكعبة بين حاجبي، وعين الله ناظرة إلي، وأعمالي السيئة محيطة بي، وأصطحب الإخلاص ما استطعت، ثم أسلم فلست أدري قبلها الله مني أم ردها الله علي. صلاة عجيبة، نحن بحاجة أن نعيش مثل ما يعيش هؤلاء مع الصلاة. أسأل الله تعالى بمنه وكرمه وفضله وإحسانه الحي القيوم الذي هو على كل شيء قدير، يا عظيم المن، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا عالم كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا من أنت على كل شيء قدير، يا من قلت ادعوني أستجب لكم، يا من قلت وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. نحن عبادك جلسنا في بيتك وسمعنا كلامك وكلام نبينا صلى الله عليه وسلم، أخضعنا جوارحنا وأخشعنا قلوبنا وأطرقنا بأنفسنا وأبداننا، نسألك ربنا ومولانا أن ترزقنا الخشوع في صلواتنا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا، اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، ونفسا صابرة شاكرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك حبك
وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم اربط على قلوب المجاهدين المرابطين على حدود بلادنا، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر المجاهدين من أهل السنة في كل مكان. اللهم ارحم المستضعفين من المسلمين من أهل السنة في كل مكان، أطعم جائعهم واكس عاريهم واحمل حافيهم وانصر مجاهدهم وتقبل شهداءهم واحقن دماءهم وصن أعراضهم وآمن روعاتهم واستر عوراتهم، إنك على كل شيء قدير. اللهم من بذل وسعى واجتهد في إقامة هذه المحاضرة، اللهم إنا نسألك له ولمن أعانه ووقف معه ولذريتهم وأهليهم أن تغفر ذنوبهم وأن تستر عيوبهم وأن ترفع درجاتهم وأن تخلفهم خيرا في أهليهم وأموالهم. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما ناح قمري وأورق عود.